لكم في الجو غيمة زانا ميدان الجدال قول صدق النساء يا الشاعر تواسي كلنا رجلنا على شان العزيمة وبيروح الحنجدة والحمقل للحبل ولا القرص اتفاين بالزميل اكبر غنيمه وانا مدري لو ياكم في الجو زانا ميدان الجدال قول صدق النساء يا الشاعر تواسي وتقلي منهجي وازهم حسن جابر ياكل واحمد عليك ومقرب الفجر يدن حسن مسعود ويصلي المطوع يدن حسن مسعود ويصلي المطوع حسين كل من هجي وزهم حسن جابر يقول أحمد عليك وقرب الفجر يدن حسن مسعود ويصلي المطوع يا عجليك كنت جالش في المدرج بلا تفرج الذي ميدي تفرج السوق لا هجر ما ودنا نخلط معه سوق المصوّد تعال يا ابن العزيز كل من هجي يا حسن جابر يا قل احمد علي وقرب المد يا حسن مسعود ويصلي المطوّد زهقتني قد كنت جالس في المدرج بلا تفرج الذي ميدي تفرج السوق الهاجر ما ودنا نخلط معه سوق المصوّد يا ابو جهاد التاجر اللي ورد الحلا قالوا له الفرق بين الرخص والغلا في جودة الطلب ما هي على اشكال العلامة التجارية يا ابو جهاد التاجر اللي ورد الحلا ما هي على اشكال العلامات التجارية يا ابو جهاد التاجر اللي ورد الحلا قالوا له ان الفرق بين الرخص والغلا في جودة الطلب ما هي على اشكال العلامات التجارية ما هي على اشكال العلامات التجارية ان الفرق بين الرخص والغلا في جودة الطلب ما هي على اشكال العلامات التجارية مراك زال المال والتجارة في العلا راح الزمان اللي يجي بالغش والبلا والسوق في حلب واللي يورد الدمشق والمصالح التاجر اللي ورد الحلا قالوا له ان المي بين الرخص ما هي على اشكال العلامات التجاري مراكز المال والتجاره بالعلا راح الزمان اللي يجي بالغش والعلا السوق في حلب واللي يورد الدمشق والمصالح يا ابو جهاد التاجر اللي ورد العلا قالوا له ان الفرق بين الرخص ما هي على اشكال العلامات التجاري راح الجلال المال والتجاره بالعلا راح الزمان اللي يجيب الغش والبلا والسوق في حلق ولي يورد الدمشق والمصالح يا ابو جهاد التاجر الله الا نجم راقد شاع واعترى واللي يبيع بغش مالو عندنا غلا والقلب ينطرب من عادتي ما نجبرهم سلعة جبالية لا والله الا نجم راقد شاع واعترى واللي يبيع بغش مالو عندنا غلا والقلب ينطرب من عادتي ما نجبرهم سلعة جبالية عادتي ما اجبر السلعة جباله يقول يا حي حيصر امشي وتوكل واللي شرى له موتر انقدوا ما اركلا يسلم وينقلب ما يسمح له في مراسم الكبار
لا واللي يبيع الشلال عندنا قد والقلب ينطر بالعدد ما واجبر السلعة جباري يقول يا أهل محيصم امشي وتوكل واللي يشتم وينقل ويسمحون في مراسم الكبار يقول يحيى محيصم بالله تفكر وحدكم يا بني القصر ترى المباني كلها يبغى لها بصر بعض الحجر بلا وزاد تزحل الحجر عندي زبونا بلا تفكر وحدكم يا بني الحجر إن كنت وانا أخوك فيما قلت لي مصر فقل لنا حسني مبارك كم حكم مصر ملك وللغلا والسلعة اللي غالية عندي زبونا وإن شاء الله لطيفي نعم شعاري القصر كم صوتنا تلا رسائلي تكتب لكم من يكسرونا حسن يقول مسلم وصل للفرض والقصر وإن شاء الله لطيفي نعم شعاري القصر كم صوتنا تلا رسائلي تكتب لكم من يكسرونا يا الله بحضن يا الله بحضن يذهب العقال والنصر دعوة مسلم في الحرم يدعي مع العصر ما هو بكربلاء ومن لا اللهم صل على يا الله بحضن يذهب العقال والنصر صلّم بالحرم من دالية العصر ادعي مع العصر ما هم بكربلاء والملة اللي من جهلهم يفترونا يا ربح الله يلعن العقالة والنصر صلّم بالحرم يفترونا مع العصر ما هم بكربلاء والملة اللي من جهلهم يفترونا يا حضرة شعار جاكم مني الخبر أنا متى حصلت نصب ومكتبر في الجيش ناولا أيادي السقان ميدك البجولة يا حضرة شعار جاكم مني الخبر أنا متى حصلت نصب ومكتبر في الجيش ناولا أيادي السقان ميدك البجولة ما دام العلم من حصر يقول أبو عاطف ما دام العلم من حصر في الفرق ما بين الهلال والنبي الناصر كم حظ الاعتداء وكم جمال الهيج لكن يدركونها يقول أبو عاطف ما دام العلم من حصر في الفرق ما بين الهلال والنبي الناصر من حظ يا قول أبو عاطف ما دام العلم من حصر في الفرق ما بين الهلال ونادي النصر كم حظ اعتدى وكم جمال الهج لكن يدركونا حسن يا قول ابني ابلك مع حجر لا يمكن ان يستوي مبنى في الجدر لو كان بات لأساس المباني ما
شاس المباني ما تساوى معركونا حسن يا قلد يبني بالحكم مع حجر لا يمكن إلا يستوي مطرح في الجدر لو كان باتل شاس المباني ما تساوى معركونا شاس المباني ما تساوى معركونا يا مساري خلك معي ووصيك بالصبر خلك من مكهرين معذورين بالكبر من شدة البلاء حتى محارب الصلاة يفتشونا يا مساري خلك معي ووصيك بالصبر خلك من مكهلين معذورين بالكبر يا مساري خلك معي ووصيك بالصبر خلك من مكهلين معذورين بالكبر من شدة البلاء حتى محارب الصلاة يفتشونا يا مساري خلك معي ووصيك بالصبر خلك من المكهلين معذورين بالكبر من شدة البلاء حتى محارب الصلاة يفتشونا قسم بالله ان الله حق الله قد يا ما وعدنا يا حيا قد جمع ما وعدنا يا حيا قد جمع ما وعدنا يا ليلتنا طويلة
حارة ليلتنا طويلة. بلغم شعار ليلتنا طويلة. ابن جابر قال حتى لو هدينا بلغم كتب ويحيى مدينة قدرنا الميت واحد بلغم شعار ليلتنا طويلة. بلغم شعار ليلتنا طويلة. ابن جابر قال حتى لو هدينا بلغم كتب ويحيى مدينة قدرنا الميت واحد بلغم شعار ليلتنا طويلة. بلغم شعار ليلتنا طويلة. اسمع الشعر وبالله بسدينا ما تطيح مسبحة في يدينا دواني طيب الواحد والله ان الليل ساعته قليلة. ايوه قال حتى لو هدينا اسمع الشعر وبالله بسدينا ما تطيح المسبحة في يدينا دواني طيب صحي والله ان الليل ساعته قليلة. ارمي اسمع الشعر وبالله ابتدينا ما تطيح المسبحة في يدينا دوانا طيب صحي والله ان الليل ساعته قليلة. ايوه كلنا في قدر عمر ما شدينا وانت يا لي بالخليلك موعدينا ما سمعنا لك واحد في بلاد القوم ما تلقى شليلة. كلنا في بضع عامر كلنا في ضايع عامر ما شدينا وانت يا لي بالخليلك موعدينا ما سمعنا لك واحد في بلاد القوم ما تلقى شليلة. في بلاد القوم ما تلقى شليلة. كلنا في ضايع عامر بعتدينا وانت يا ذي بالخليلك موعدينا ما سمعنا لك واحد في بلاد القوم ما تلقى شليلة. في بلاد القوم ما تلقى شليلة. كلنا في ضايع عامر بعتدينا وانت يا ذي بالخليلك موعدينا ما سمعنا لك واحد في بلاد القوم ما تلقى شليلة. سارينا عوس ليل ونغادينا علم اللي ما صاحي إن مرمى تعبى تستعطي جليلة. كلنا في الضايع عامر بعتدينا يا سمان يا قدر سارينا عوس ليل ونغادينا في بلاد القوم ما تلقى جليلة. انغادينا يا سمان ونغادينا إن سارينا عوس ليل ونغادينا علم اللي ما صاحي إن مرمى تعبى تستعطي جليلة. لكن إلى وصل حد ما تدينا بلغه لا يفرحي عدنا به من غزا به يا حليلة. عدنا به من غزا به يا حليلة. والله أن للمقادي مقتدينا لكن إلى وصل حد ما تدينا بلغه لا يفرحي عدنا به من غزا به يا حليلة. عدنا به من غزا به يا حليلة. والله أن للمقادي مقتدينا لكن إلى وصل حد ما تدينا بلغه لا يفرحي عدنا به من غزا به يا حليلة. عدنا به من غزا به يا حليلة. والله ان من مجادي مقتدينا لكن الى وصل حدي ما تدينا بلغه لا يفرحي عدنا به من غزا به يا حليلة. عدنا به من غزا به يا حليلة. والله ان للمجادي مقتدينا لكن الى وصل حدي ما تدينا بلغه لا يفرحي عدنا به من غزا به يا حليلة. عدنا به من غزا به يا حليلة.
حدنا بمن عذابه يا حلل في لقاء الدم دينا موردينا في الوليسة كل قوام كل دينا ما بعد لك مثل حي المقتدين بلغ لا يفرح حدنا به من غزابه يا حلل في لقاء المؤمنين وردينا كل ليس في النظام كل دين ما قادت لك متلاحي كلنا بالمال معه من هزيله والله انا للمقادم اقتدينا لكن الا وصل حد ما تدينا بلغ على افراحي حدنا به من غزا به يا حليل في لقاء القوم جينا بوردينا في المليسه في القضاء ما خدت لك مثل احد إننا غلنا معه بالعزيلة وإن ظلم الناد مهتدينا ما كلينا وصلح حد ما تدينا بلغ أهلا يا فراحي حدنا به من مسابه يا حليل بلقاء القوم جينا مردينا في الريسة في الضمام كلتين ما قادت لك مدلحي إننا في المال معه بالعزيلة والله إننا غلنا معه بالعزيلة بغيت صدق والله ما علينا الكلام الواضحي الدليل لازم تبقى دليله يا دليله يا دليله والله انا يمرفك مبتلينا بغيت صدق والله ما علينا الكلام الواضحي الدليل لازم يبقى دليله الدليل لازم يبقى دليله والله ان مرفك مبتلينا الصدق والله ما علينا الكلام الواضح الدليل لازم يبقى دليل الكلام الواضح الدليل لازم يبقى دليل نحمد الله مسلمين ومهتدينا كل ما يفرون نهدى ما هدينا والذي يفرد بحي الفريسة ما لها من ضعف حينا احمد الله مسلمين ومهتدين وش الله لا لا انا غير القاعده سبعين ليلة الذي طالب قريب انك تجينا واختبار صعب تعرق له جبينا خايف انه تنجحل لو تداك انت بدارك سبعين ليلة لو تداك انت بدارك سبعين ليلة القوافل من ديرنا مشايمينا حملوها من الثمر غلن ثمينا ليس دخن مسرحي دخن يسقى من حالي ولا مغليله
القوافل من بيرنا مشيمينه. عبد الله عبد الله القوافل من بيرنا مشيمينه حملوها من الدمر على الهمه. ليس تغنم مسرحي تغني يلقى من حلي ولا مغليله. القوافل من بيرنا مشيمينه حملوها من الدمر على الهمه. القوافل من ديارنا مشيمينه حملوها من الدمر على الدمه. اي ساحقن بمسرحي تهنى يسقى من حلي ولا مغليله. لا تدري يا ربي ضرابها وهذا يخفق. لا تقول افتح عشاني بالتراب. يعني البحر ولا لا تقول البحر جانب اقتراب. التقيب من شدة من طيب خاطر وانا لي عود على شف المخاطر من عالم ساحل نشر. ما علي من طول خطه والتراب والهادمت هود وخاطر والبحر فيه المناظر والمخاطر. حط جانك بالبحر لا تقول البحر شاني باقتراب. من بينا من طيب مخاطر انا نعود على شف الا واهو نمر يحمي كل غابه والله اني بالدار قبل ما اصبح
والله اني بدار قبل المعاصر حوزنا ما هو من جبال المعاصر حوزنا ساحة العشر كم سلي سلام بيع سلام حساب وانت جابر وانت مع ما قال لك طيب ابن جابر وقفة حتى الفجر واصحاب المكسب من اصحاب الكسب من اصحاب الكسب هذا يا احمد علم طيبك وانت جابر وانت مع ما قال لك طيب ابن جابر وقفة حتى الفجر واصحاب المكسب من اصحاب الكسب يا احمد علم طيبك وانت جابر وانت مع ما قال لك طيب ابن جابر وقفة حتى الفجر واصحاب المكسب من اصحاب الكسب يا ابن جابر وصل علمك وانت خابر النظر بالعين والعالم مخابر كيف نكتب للغجر وانا ما وزر على بعض الكتاب يا ابن جابر وصل علمك وانت خابر النظر بالعين والعالم مخابر كيف نكتب للغجر وانا ما وزر على بعض الكتاب من حالة في يمكن فجر
وانا حظي من على راسي عصام. ضاعت فردية ولا مجيمل لم نلمدد مع بدرعة فردية ولا مجيمل ضاعت فردية ولا مجيمل حسن يا كل وصد التجار ما ورد فلنا من المدد مع بداوة فردية ولا مجيمل من عدد فردية ولا مجيمل حسن يا كل وصد التجار ما ورد فلنا يوم المدد مع بضاعة فردية ولا بجيمل بضاعة فردية ولا بجيمل عزم يا كل ورد التجار ورد ملانا وتحرم من التجار للمدد يوم المدد مع بضاعة فردية ولا بجيمل حسن يا كل ورد التجار ما ورد فلا نرد حمد للتجار ملمد يوم ما تجمع بضاعة فردية ولا مجيمل بضاعة فردية ولا مجيمل إلى بدر كيام لا نحصي لا نعدد يوم المباني والمعاني كلها جدد يوم المدد معي اللهم صل على محمد شلو ويوم الاهلي وجود الله مجيب له إلى ظهر أيام لا محصي لا عدد يوم المعالي والمباني كلها جد يوم المدد معي واليوم لا عدي وكون النام جملة ظهر أيام لا محصي لها العدد كان المعالي والمباني كلها جد يوم المدد معي المباني كلها جدد يوم المدد معي واليوم لا عدي وكون اللام جيمنة تبصر ونسمع بضاعة فردية ولا مجيمل بضاعة فردية ولا مجيمل يا نول يعلم حيث جاكم مني الردد وللحكم والشعر والنرى تورد نبصر ونسمع بضاعة فردية ولا مجيمل يا قول يا يم حصيناكم من نيار سجان الحكم والشهر والقناة والرد انصر ونسمع بضاعة فردية ولا مجيمل ياكم في الأمر ما مرد ولا ترى قبله ساحي مسلم أبو فهد ولا ترى قبله ساحي مسلم أبو فهد يا ليت يقنعي كل ما لنا تسبق على كل المجيمل ولا ترى قبل سعيد قوم ابو فهد ولا
نسمع بضاعة فردية ولا مجمل. انت الخميني لو يكون في الأرض ما مرد ولا دار القولة سحيم القوم بوفة. يا ليت يا قناعي في جمال لا تسبل على كل المجمل. يقول يحيى حيصن ياكم مني الردد يا للحكم مشهورة والقلة ولا دار القولة سحيم القوم نسمع بضاعة فردية ولا مجمل. انت الخميني لو يكون في الأرض ما مرد ولا دار القولة سحيم القوم بوفة. يا ليت يا قناعي في جمال لا تسبق على كل المجمل. يكون يحيى بحصن ياكم مني الردد يا للحكم والشورى والقلات والرد. نصل ونسمع بضاعة فردية ولا مجيمل. ترى الخميني لو يكون في الأرض ما مرت ولا ترن قبل زحيم القوم بوفة. يا ليت يا قناعي في مالنا تسبق على كل المجيمل. يا قناعي يا قصد والحب لو يذرف بعد الذر ولو حصد حصد مزرعي. يوم المزارع ما حصد هل المعيمل. يوم المزارع ما حصد هل المعيمل. حسن يقول ابني وفي مبنائي لي قصد والذرع والزرع لو يزرع فبعد الزرع لو حصد حصد بدروي. يوم المزارع ما حصد هل المعيمل. يوم المزارع ما حصد هل المعيمل. حسن يقول ابني وفي مبناي لي قصد والحب لو يزرع فبعد الزرع لو حصد حصد بدروي. يوم المزارع ما حصد هل المعيمل. يوم المعامل ما حصد هل المعيمل. النور في رأس الجبل يهناه ما قصد والطير مهما طار ما عد بقي لون صدق الدار موقعي فكل الديرة بالمكاسب والرعي مله. الرعي مله مله النور في رأس الجبل يهناه ما قصد والطير مهما طار ما عد بقي لون المعامل ما حصد هل المعامل. النور في رأس الجبل يهناه ما قصد والطير مهما طار ما عد بقي لون الدار موقعي فخل الديرة بالمكاسب والرعي مله. يقول ابني وفي مبناي لي قصد والحب لو يزرع. يقول النمر في راس الجبل يهناه ما قصد مزرع. يوم المعامل ما حصد هل المعامل. النمر في راس الجبل يهناه ما قصد والطير مهما طار ما عد بقي له نصد الدار موقعي فخل الديرة بالمكاسب والرعي مله. يا فوج هذا القلب مبسوطا ومنطرب فلا تقدر ساحة الميدان واقترب. جديد في جديد لف الحبل يصحب علي دين النقاضية. لف الحبل يصحب علي دين النقاضية. يا فوج هذا القلب مبسوطا ومنطرب فلا تقدر ساحة الميدان واقترب. جديد في جديد لف الحبل يصحب علي دين النقاضية. لف الحبل يصحب علي دين النقاضية. يا فوج هذا القلب من صدر ومن طرف ومن اعتبار ساحة الميدان واقترب. لبين في جديد لف الحبل يصعب على يدين النقاضية. أحمد يقول طيب جاه صوته واقترب وارتاح له قلبي وحمي الراس واغترب. وشاعر العنيد لو ينصرف لو ينصرف مني على يدين النقاضية. يفوج هذا القلب مبسوط ومن طرف فلا تغادر ساحة الميدان واقدر. جديد في جديد لف الحبل يصعب على يدين النقاضية. أحمد يقول الطيب جاه الصوت واقترب وارتاح له قلبي وحمي الراس واغتر. وشاعر العاني لو ينصرف مني على يدين النقاضية. يفوج هذا القلب مبسوط ومن طرف فلا تغادر ساحة الميدان واقدر. جديد في جديد صدفه من يصعب علي جن النقاضي. احمد يقول الطيب جاه صوته واقترب وارتاح له قلبي وحمي الراس واغترب. وشاعر العين لو ينصرف مني على يدين النقاضي.
الناس انت صوم مسكف محرم وفي رجب واسمعني ما يفي الحكمة حكم الله له شرعا وقاضيه الحكمة حكم الله له شرعا وقاضيه لا والله إلا صد من أذى نار حجم مسكت صوم مسكت في حرم وفي رجب اسمعنا لا يزيد الحكم حكم الله له شرعا وقاضيه الحكم حكم الله له شرعا وقاضيه لا والله الا صد بالذنب كهن عجب مسن تصوم ست في الحرم وفي رجب اسمعنا لا يزيد الحكم حكم الله له شرعا وقاضيه الحكم يقول يحيى محيص هذا علمنا وجب والصدق مثل الشمس اللي يسوي احجب احجب الصوت من حدي نحكم على ناس عصاة الروس فضية يقول يحيى بحيص هذا علمنا وجب وصدق مثل الشمس ليس يحجب حجب الصوت من حدي نحكم على ناس عصاة الروس فضية خيركم يا ابن ابا عدي ادى يوم يتعدى كل حد عينته باربع جهات ومن اواصي كلها ترد البحور ومن اواصي كلها ترد البحور كثر الله خيركم يا ابن ما عدي ادى يوم يتعدى كل حد عينته باربع جهات ومن اواصي كلها ترد البحور ومن اواصي كلها ترد البحور كثر الله خيركم يا ابن ما عدي ادى يوم عند كل حد حين تهمر ضع جهات ومن أواصي كلها ترد البحور ومن أواصي كلها ترد البحور كثر الله خيركم يا ابن ما عدي حتى يوم الدنيا كل حد حين تهمر ضع جهات ومن أواصي كلها ترد البحور ومن أواصي كلها البحور السيف المعدي مثلك وشرواك يلبس كل حد يا زحيم المكربات جعل علمك من سرور في سرور كثر الله خيركم يا ابن معدي حتى يوم يتعدى كل حد حين تهبط الجهات ومن اواصي كلها ترد البحور في امان الله يا سيف المعدي مثلك وشرواك يلبس كل حد يا زعيم المقلبات جعل حرك من سرور في سرور خير الله يجيكم يا شباب حياكم الله.